اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. السلام عليك يا بنت النبي المصطفى، السلام عليك يا بنت الولي المرتضى، السلام عليك يا بنت البتول الطاهرة فاطمة الزهراء، السلام عليك يا بنت خديجة الكبرى، السلام عليك يا بنت خامس أصحاب الكساء، السلام عليك يا فلذة كبد المرمل بالدماء، السلام عليك يا طفلة المقتول ظلما بكربلاء، السلام عليك يا مدللة الحسين الشهيد عليه السلام ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا ربيبة بيت التقى، السلام عليك يا وليدة دار الإباء، السلام عليك يا صغيرة ركن الهدى، السلام عليك يا شهيدة الحزن والبكاء، السلام عليك يا قتيلة الصبر على البلاء، السلام عليك يا كثيرة الشجب والنداء ورحمة الله وبركاته. السلام على الباكية الشاكية النادبة، السلام على الأسيرة المنتحبة، السلام على اليتيمة عند الصبا، السلام على صاحبة الحزن العظيم لفقدها من هو بها ودود رحيم، السلام على ذات القلب الكظيم، السلام على ذات العين السكوب والأنة التي تقطع القلوب بما تضافرت عليها الندوب، بما جرى في أرض الكروب ورحمة الله وبركاته. السلام على من بالسياط لوعوها، السلام على المنحنية على الأجساد التي صرعوها، السلام على من عن النياحة منعوها، السلام على الأسيرة المقطوعة، السلام على المهضومة المفجوعة، السلام على من حالها في شجب وعويل، السلام على من عمرها بعد المصاب قليل، السلام على من غاب عنها المحامي والكفيل ورحمة الله وبركاته. سلامي لمن شهادتها يا بالنازلة الكبرى، وحزني لمن مصيبتها فجيعة عظمى، حيث جن عليها الظلام وقد أدخلت خرابة الشام مع عمتها التي جمعت لها الأيتام، وحيث سكنت من النواح وهدأت أنفاس الحزن والصياح، وباتوا ملتمسين الصباح، ففزعت يا رقية من المنام، وبدا منك النوح والاهتضام، وندبت أباك بأشجى الكلام، فلما وصل الصوت إلى يزيد
أمر بالطشت وفيه رأس الشهيد، وبيت ما كان يرمي ويريد، وبدأ بالشماتة والظلم الشديد. ناويا تقطيع قلبك بما يفت الصخر والحديد، فخيم الحزن على النسوة الهاشمية حينما رأينا رأس صاحب الغيرة والحمية، وصرت أنت تنظرين إلى تاج العترة الأبية، وقد دهاك المنظر يا رقية، وقد تسربلت بالدماء شيبته، وتنكثت بالقضيب شفته، وشحبت من العطش وجنته، وقد شخصت عيناه إلى السماء حينما وجه ذاك النداء: إلهي تركت الخلق طرا في هواك، وأيتمت العيال لكي أراك، فلو قطعتني في الحب إربا لما مال الفؤاد إلى سواك. السلام على من لسان حالها يقطع القلوب، السلام على صاحبة الخطاب العجيب لصاحب الخد التريب، أبيك أبا عبد الله الحسين عليه السلام، حين ناديت يا أبتاه من خضب الشيب العفيف، من قطع النحر الشريف، من أيتمني على صغر سني. إليك يا رقية إني أحار فيما تبدينه من النشيد. السلام على من انكبت على رأس أبيها شائقة، السلام على من حضنت رأس حماها ضائقة، السلام على من أحوالها عنها ناطقة، السلام على روحك الصاعدة بعد وقوعك على الرأس الشريف، السلام على جوارحك الذابلة من السير الحثيث، السلام على الروح المودعة للجوارح المتحسرة، السلام على الجسد المفارق للروح المتفطرة، السلام على من أبكت النساء مصيبتها لهول ما رأوه منها، ولعظم ما جرى عليها حينما جيء برأس أبيها إليها. فقال الإمام زين العابدين عليه السلام: ارفعوها فلقد فارقت روحها الدنيا. فرفعوك وإذا أنت ميتة. السلام على من زادت مصاب آل البيت. السلام عليك يا صاحبة النفس الأبية. السلام عليك يا سليلة الحسين المسبية. السلام على ابنة الأنوار المحمدية. السلام عليك يا غصن الشجرة العلوية الفاطمية، يا صغيرة الحسين، يا رقية، ورحمة الله وبركاته.
لقد عظمت مصائبنا بك يا ابنة الحسين، وشخصت أعيننا إليك بالدمع السخين، وشحبت ألواننا بنشيج الواله الحزين، وتكبدت قلوبنا من أسهم الحقد الدفين لآل أمية الظالمين، وتجمعت أرواحنا هنا بحضرتك بالشوق والحنين وبالزفرة والأنين، تندب الآل الطاهرين وتشكو لوعة المصاب وشدة الاكتئاب وعسرة العذاب وغصة الفراق وحرارة الاشتياق، ونرجو من الله بكم لنا عوضا بكثرة الثواب وحسن المآب. نسأل الله بالشأن الذي لديك وبالشرف الذي بين يديك وبالمقام الذي تشرق منه أنوارك أن تكوني شفيعة للمذنب الحقير واللائذ المستجير والمضطرب الكثير من شيعتكم ومحبيكم التائبين إلى العليم البصير، بأن ينال بكم تمام ثواب الزيارات ويفلحوا بآخرته بمضاعفة المثوبات وغفران الخطيئات. إن ربي بما يشاء لطيف، وهو بكم مجيب عطوف، وهو لكم رحيم رؤوف. والسلام عليكم سادتي ورحمة الله وبركاته. أشهد أنكم تحملتم المصاب وأنكم أحياء بنص الكتاب حيث قال سريع الحساب. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. اللهم إنا نتوجه إليك بصرعة رقية اليتيمة وبهاتيك الفاجعة العظيمة وبتلك المصيبة الشديدة وما نزل بالعترة المجيدة وبجاه روحها الطاهرة وجوارحها الصابرة وأدمعها السخية وبما هي عندك مرضية أن تقضي حاجاتنا وحاجات المؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين.